طيب ايش موضوع الصحون؟ ابغى اعرف. okay، من سنتين و7 شهور لكون دقيق، انا كنت بشتغل بجلي الصحون. 12 ساعة مثلي مثل أي حدا موجود، وبس كان عندي هذا الشغف بالموسيقى. اشتريت الميكروفون تبعي وعملت أغنيتي تشيل اسمها. وهي كانت أول غنية بتضرب عندي. كنت أنت تغسل صحون، كنت تشتغل أنا ولما وظيفة. yep. كم كنت تاخذ؟ بحدود ال 350 دولار بالشهر. 350 دولار بالشهر. حلو. والفلوس هذه اشتريت فيها المايك بعدين. صح. وكنت تعرف تغسل كويس ولا لا؟ كثير شطور. انت عارف لما اغسل انا الصحون عندي في البيت لازم اسمع music، فهل كنت تكتب انت الكلمات وانت قاعد بتغسل؟ في عندي بعض الاغاني مثل غنية ليلى. هلا بعتقد عليها 35 مليون. ما شاء الله. كتبتها انا وعلى المجلة. رهيب. ايوه. ايه، كتبت هي الغنية أنا وعلى المجلة. ففكرة المجلة كتير مربوطة براسي. بكل مرة بكون موجود بمكان مهم، بكل مرة بنجح، بكل مرة أنا بدي غسل المواعين. أيوة. بيجيني هذا الفلاش باك، بيجيني الوقت اللي كنت عم بكتب ولحن فيه وأنا وعم بشتغل هذا الشغل.